سدرة، شقد تريدين من عنده اقلام؟ 5. 5، طلع لها 5 انطيها. علي فارس سلمان كافي. ماما انتبهوا على الدرس. وبدأ حسوني. كمل، ايش قد صار؟ ايه. عافية. 5. وفاة ايش قد تريدين من عنده؟ انطي الوفاة 3. 1 2 3. 3. حط العلبة مالتك هنا. يلا هسه اجماع من سدرة ومن وفاء يريدون يرسمون سوا. اجماعها شوف ايش قد عندهم الوان. يلا احسبها. 1 2 3 4 5 6 7 8. ممتاز يا بطل. تعال على السبورة، تعال على السبورة يا بطل. اكتب لنا 5 زائد 3، هذا طلب. لا هنا اكتب لنا 5 زائد 5 3 عفي يساوي. حط. يلا هسه حط القلم هنا، سده، سد القلم، طلع 5 بيدك وايد الثانية 3. يلا احسبها. 1 1 2 3 4 5 ايد اللخ 6 7 4 8. 5 زائد 3. يلا اكتب لنا 8. احسنت يا بطل، صفقوا له.